بابا اعطيني 1000. بابا مو معناته تزوجت امك كل ساعة جيت نعطينا 1000 طينا 1000، ترى خبطتيني. من اليوم بعد تعتمدين على نفسك وتشتغلين، فهمتي لو لا؟ شلون اشتغل واعتمد على نفسي؟ كان بابا حتى ما يخليني اطلع على الباب، انت ما تخاف علي؟ بس احنا حياتنا زينة، ليش اطلع؟ ما طول صرت انا ابوك، شقلك تنفذين، فهمتي لو لا؟ يلا امشي. هاي مرتزة خلنا نقعد فيها تعبانة. عمو عمو، انت شنو قصتك هنا؟ ليش نايمة هنا وحدك؟ ابوي توفى وامي متزوجة سبب العوز، ابوي يريدني اشتغل. عمو انت شنو محتاجه؟ شنو اقدر اساعدك بيه؟ بس محتاجه حنان، بس محتاجه حنان.